السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نخدمو des exercices sur les angles alternes internes et les angles correspondants. ما تنساوش ديروا لي سبسكرايب و جيم. نبداو في exercice 1. عندي D1 et D2 de droite parallèle coupés par la seconde AP. la figure ديالنا هو هذا. هنا قال لي calculer A1 A2 A3 et A4. هنا عندي des angles en parallèle. دونك غادي نديرو واحد ريزيمي بالخف للكور ديالنا. نعرفوا لي زونغل كوريسبوندون من لي زونغل الترن انترن. بامكانكم انكم ترقموا من لهنا. كيف ندير انا 1 2 3 4 1 2 3 4. الا بان لكم عندكم نفس الرقم دونك هادوك راهم دي زونغل كوريسبوندون بحال 1 1 كوريسبوندون 2 2 كوريسبوندون 3 3 كوريسبوندون 4 4 correspondant. إلا بغيت alterne interne هي هادي 3 مع 2 و 4 مع 1. 3 مع 2 4 مع 1. 3 مع 2 des angles alternes internes. 4 مع 1 des angles alternes internes. كيبان لي هادشي واضح. نمشيو نبداو ب A1. A1 عندي A1 مع P1 des angles qui مدايرين correspondant. دونك هذاك الشيء اللي غادي نمشيو نكتبو. اول حاجه كنبداو بها هي نمشيو نشوفو سوليسيون نحسبو A1. اول حاجه كنديرو on considère les parallèles T1 et T2 et la seconde AP. داك الشيء اللي مشينا كتبناه هنا. On considère les parallèles T1 et T2 et la seconde AP. Donc شنو غادي تكون عندي on a A1 et P1. A1 et P1 sont des angles correspondants. هادي مع هادي des angles correspondants. donc هاد A1 و P1 كيفاش كيكونوا sont égaux. الا كانوا عندنا deux droites عقلوا دو دغواج اون باراليل وعندي واحد القاطع وسط منهم كتكون عندي لي زونغل كوريسبوندون كيكونوا متقايسين و لي زونغل الترن انترن كيكونوا متقايسين. داكشي اللي غادي نمشيو نشوفوه هنا. عندي A1 ايكال P1. داكشي اللي درنا اي بويسكو P1 شنو كتساوي لي P1. P1 كتساوي 180 180 moins 40 égale 180. متفقين؟ دو A. علاش؟ حيت عندي P1 و A1 sont égaux. donc A1 égale 140. دابا نمشيو نحسبو P2 A2. إلا مشينا بغينا نحسبو A2 باش عندها علاقة P2 des angles correspondants. des angles correspondants A2 و P2 des angles correspondants. أول حاجة كنديرو on considère les parallèles T1 et T2 et la seconde AP. donc شنو غادي تكون عندي A2 et P2 des angles sont correspondants. sont deux angles correspondant. donc عندي A2 égale P2. متفقين؟ عندي P2 شنو كتساوي 40 et puisque P2 égale 40 donc A2 égale A2 égale 40. كيبان لي واضح. calculons A3. A3 هي هادي. باش عندها علاقة ب A2 des angles alternes internes. لا رجعتوا للدرس راه غادي تفهموا هادشي مزيان عاد باش تخدموا التمارين عاد باش تفهموا التمارين. دونك هنا عندي نفس on considère les parallèles T1 et T2 et la seconde AP. on a عندي هاد A3 et P2 des angles مالهم alternes internes. on a A3 et P2 sont
des angles alternes internes. متفقين؟ دونك اشنو غادي تكون عندي؟ غادي تكون عندي A3 égale P2. دونك A3 égale P2. متفقين؟ et puisque هاد P2 شنو كتساوي لينا؟ كتساوي ليا 40. دونك puisque P2 égale 40 d'où A3 égale 40. علاش؟ حيت عندنا سون ايغو ولكن نقدروا نقولوا ايزوميتريك. متفقين؟ دابا نمشيو ل A4. A4 راه بحال سميتو بحال A3. دونك A4 هادي باش عندها علاقه؟ عندها علاقه بهاد لونغل هادي. A4 عندها علاقه ب A1 P1. دونك مالهم دي زونغل الترن انترن. معاك كتعرف لي زونغل الترن انترن كيجيك الدرس ساهل، كيجيك التمارين ساهلين ديال هادشي. هنا calculons A4 on considère les parallèles T1 et T2 et la seconde AP. متفقين؟ on a A4 et P1 sont deux angles alternes internes. donc A4 شحال كتساوي لي؟ A4 égale P1. et puisque دابا انا باغي P1 اشنو كتساوي ليا؟ هي 180 moins 40 اللي هي اللي غادي تعطيني في الاخر، غادي تعطيني هي 140 140. et puisque P1 égale 180 moins 40 égale 140 d'où A4 égale 140. علاش؟ حيت عندي A2 égale A2 et P1 sont égaux ولا isométriques. دابا نمشيو exercice 2. هنا قال لي soit la figure suivante telle que D en parallèle D'. هنا عندي واحد الفيغور، عندي هاد D و D' مالهم sont دو droite en parallèle. متفقين؟ وعندي هاد لونغل هادي اللي هي AEM كتساوي هاد لونغل هادي اللي هي MEN. دونك هادو متساويين. ديما الا شفتو جوج شريطات لنا جوج شريطات ولا جوج شريطات كتعرفوا ان هادوك دو زونغل راهم كيتساواو ايزوميتريك. متفقين؟ دابا السؤال قالك مونطري كو EAP est un triangle isocèle de sommet E. دونك هاد المثلث APE متساوي الساقين في النقطة E في الرأس E. متفقين؟ دونك الا بغيت نبين ان هاد المثلث متساوي الساقين عندي جوج طرق. اما نبين هاد الضلع قد هاد الضلع، اما نبين هاد الزاويه قد هاد الزاويه. حيت انا ما عنديش القياسات ديال الاضلاع، دونك غادي نبين ان هاد الزاويه قد هاد الزاويه. هاد الزاويه هادي باش عندها علاقه؟ عندها علاقه بهادي اللي هادي وهادي، هاد لونغل هادي وهاد لونغل هادي الترن انترن. كاينه عندي واحد القضيه اخرى، عندي هاد لونغل هادي مع هاد لونغل هادي مالهم كوريسبوندون. متفقين؟ هاد لونغل مع هادي كوريسبوندون. كيبان لي هادشي واضح. بالنسبه لهاد القاطع هذا لا سيكونت. متفقين؟ عاوتاني عندي هاد الزاويه هادي باش عندها علاقه بهذا وعندها علاقه بهادي. هادي مع هادي راهم الترن انترن وهادي مع هادي كوريسبوندون. متفقين؟ بالنسبه لهاد القاطع هذا دونك نمشيو نبداو خدامين على هاد التمرين ديالنا. اول حاجه اون كونسيدر الا بغيت نخدم على هاد لونغل هادي اشنو هو القاطع اللي غادي ناخذ القاطع هو AE. لا سيكونت غادي ناخذو هو AE. دونك اشنو غادي نكتب ليه؟ اون كونسيدر لي باراليل D et D' et la seconde AE. متفقين؟ ديما كتمشي تاخدو القاطع اللي خدام به نتايا. دونك هنا عندي هاد لونغل مع هاد لونغل هادي
الترن انترن هذاك الشيء اللي غادي نكتب ليه. اون عندي لونغل الاولى اللي هي ام او ا، هاد لونغل هادي ام او ا، وعندي هاد لونغل هادي اللي هي او ا بي، هادي مع هادي شويه بحال الشكل ديال الزيت. دونك شنو دي زونغل الترن انترن، داكشي اللي قلت لكم. دونك ام او ا ايغال او ا بي. متفقين؟ انا اللي كيهمني هي هادي تكون قد هادي. متفقين؟ دابا نمشيو لهاد لونغل هادي مع هادي شنو كتعطينا؟ انا قاطع بدل اللي غادي نخدمو عليه اللي هو او بي. دونك غادي نكتبو ليه on considère les parallèles D et D prime et la seconde انا السكوند ديالي لا سيكوند ديالي هو بي او. متفقين؟ دونك شنو غادي تكون عندي؟ غادي تكون عندي هاد لونغل هادي اللي هي ان او ام، عقلوا معايا ان او ام اي او بي ا، des angles مالهم correspondants. On a N, E, M et E, P, A sont des angles correspondants. متفقين؟ دونك شنو غادي يكونوا؟ غادي يكونوا سون ايغو. هيا N, E, M et E, P, A سون ايغو متساويين. دونك دابا انا لقيت ان هادي كتساوي هادي وهادي كتساوي هادي، وانا عندي بجوج كيتساواو. هاد لونغل كتساوي هاد لونغل. انا غادي نكتبها لي بويسكو هاد لونغل هادي مع هاد لونغل كيتساواو. متفقين؟ دونك تبع معايا، عندي هنا هادي كتساوي ليا هادي، دونك هادي راه كتساوي هادي. نعاودو، هنا هاني كتبتها. هاد ام او ان عندي هاد لونغل هادي كتساوي ليا هاد لونغل. دونك الا كانت عندي هادي كتساوي هادي، دونك هادي راه كتساوي هادي. داكشي اللي غادي نديرو. الوغ هاد او بي ا، هاد او بي ا شنو كتساوي ليا؟ او ا بي. داكشي اللي قلت لكم. دو الا كانوا عندي هاد لونغل مع هاد لونغل كيتساواو، راه هذا تريونغل ايزوسيل. داكشي اللي كتبت هنا. او ا بي est un triangle isocèle de sommet E. دونك الراس ديالو هو او. كيبان لي هادشي واضح. نمشيو ليكزيرسيس 3. On soit la figure suivante telle que D en parallèle D'. هنا عندي واحد الفيغور. هنا قال لي calculer PAC plus APD. نمشيو هنا نقلبو على هاد الزوايا. هاي PAC دونك هاد لونغل هادي و APD، وهاد لونغل شنو كيساويو؟ هاد لونغل وهاد لونغل شنو كيساويو؟ هاد لونغل هادي وهاد لونغل هادي شنو كيساويو؟ المجموع ديالهم اشنو كيساوي؟ لا صوم ديالهم اشنو كيساوي؟ بالنسبه لهادي مع هادي يعني ماشي الترن، ماشي الترن انترن وماشي كوريسبوندون. دونك اول حاجه اشنو غادي نمشيو؟ هاد لونغل هادي باش عندها علاقه بهادي، دي زونغل الترن انترن. دونك هادي بليس هادي كيساوي ليا 180. دونك ملي هادي بليس هادي كتساوي 180، راه هادي بليس هادي راه كتساوي 180. داكشي اللي غادي نديرو. اول حاجه دي بريم on considère les parallèles D et D' et la seconde AP. دونك مشيت خديت ان هذا اون باراليل مع هذا حيت عندي في المعطيات وهذا قاطع لهما. دونك اشنو غادي ندير؟ عندي APD APD اي بي ا او. هاداكشي اللي قلت لكم قبيله، هادي مع هادي
دي زونغل الترن انترن. هاي الترن انترن متفقين. عندي هادي بليس هادي اشنو كيساويو؟ دو عندي يعني هاد دي زونغل الترن انترن سون ايغو ا بي دي اي بي ا او سون ايغو لا ايزوميتريك. دونك هما متفقين. وعندي هادي بليس هادي اشنو كيساويو؟ حيت سوبليمونتير هاد لونغل زائد هاد لونغل كيساويو 180. علاش؟ حيت انهم سوبليمونتير دي زونغل سوبليمونتير كيف قرينا في الدورة الاولى. شرح هاد سوبليمونتير كومبليمونتير شرحتهم لكم في الدورة الاولى. عندي او ا بي et PAC sont des angles supplémentaires. متفقين. دونك لا سوم ديالهم ايغال عندي هاد لونغل وهادي سوبليمونتير. علاش؟ حيت لا سوم ديالهم ايغال 180 داكشي اللي غادي نديرو. دونك او ا بي بلس بي ا سي ايغال 180. كيبان لي هادشي واضح. دابا هاد ا دابا غادي نمشيو نبدلو هاد او ا بي. هاي هادي راه بي ا او راه هي او ا بي. متفقين. دونك ملي كيتساواو هنا كيتساوى بي ا او كتساوي ا بي دي. دونك هنا عندي او ا بي غادي نمشي نعوض بلا فالور ديالها اللي هي ا بي دي. دونك اشنو في الاخر اشنو كتعطيني ان بي ا سي بلس هادي بدلت لهم غير البلايص ديالهم. هنا بي ا سي بلس هادي لقيتها هي ا بي دي شنو كتساوي 140 180. دونك كيبان لي هادشي واضح. دابا نمشيو للاكزرسيس 4. هنا قال لي ا بي سي دي est un parallélogramme du plan. دونك مجوز الاضلاع parallélogramme مجوز الاضلاع montrer que PAD et ADC sont supplémentaires. دونك خاصني نبين ان واحد دي زونغل سوبليمونتير يعني لا سوم ديالهم ايغال 180. هنا قال لي اون ديدوير كو بي ا دي ايغال بي سي ا. نمشيو نرسمو الشكل ديالنا. بالنسبه للشكل ديالنا غادي نمشي نرسم واحد كيفاش غادي نرسم بارالوغرام. هنا كيفاش كنرسمو البارالوغرام. هنا رسمنا واحد سيغمون غادي نسميه ا بي. غادي يجي الفيديو طويل اللهم نبدا نقز. صايبت واحد سيغمون ا بي. دابا غادي نمشي نرسم واحد سيغمون اخر اللي هو ا دي. هادشي شفناه في الكلاس. هنا ولات عندي واحد لونغ اللي هي بي ا دي. كنمشيو كناخدو بيركار كنعبرو لا ديستونس ا بي. شنو نعبرو لا ديستونس ا بي كنمشيو كنحطو بيركار ديالنا على النقطة دي. كنديرو واحد الارك قوس. متفقين. هادشي اللي درنا. درت واحد لارك. دابا غادي نمشي نعبر لا ديستونس ا دي. لا ديستونس ا دي لا ديستونس ا دي نمشي نعبر لا ديستونس ا دي. شنو غادي نمشيو نحطو الراس ديال الابره ديال البركار على النقطه بي. وغادي نديرو واحد القوس.
متفقين؟ لارك، ارك. متفقين؟ هاد النقطة هادي هي السي، باش يجينا التسمية مقادة ا بي سي دي. متفقين؟ دابا كنمشيو كنقادو مسطرة، كنديرو مستقيم، كنكملو متوازي الأضلاع ديالنا. دونك هذا متوازي الأضلاع اللي شنو غادي نسميه، اللي سميتو ا بي سي دي. متفقين؟ دابا غادي نمشيو نمونطريو هاد لونغل هادي اللي هي بي ا تي، لونغل ا و لونغل تي. هاد لونغل هادي مع هاد لونغل مالهم سوبليمونتير، دونك كيساويو ليا 180. متفقين؟ اول حاجه خاصني نعرف ما شنو هي القاعده ما بين هاد لونغل هادي وهاد لونغل هادي. هاد لونغل هادي وهادي ما عندهمش ماشي الترن ماشي انترن وماشي كوريسبوندون. دونك اشنو كنمشيو كنديرو لي الترن انترن هي هادي مع هاد المستقيم اللي مشيت حتى طولتو غادي تعطيني هنا واحد الزاويه. متفقين؟ هاد الزاويه ما عنديش الاسم ديالها ولكن خاصني نسميها. دونك اشنو يعني اول حاجه خاصني نمشي نعرف لي اون باراليل. عندي هاد ا بي و دي سي راهم اون باراليل، دونك هاداكشي اللي غادي نمشيو نكتبو لنا. اي اون كونسيدير لي باراليل ا بي اي سي دي، يعني هاد ا بي و دي سي ولا سي دي دي دغواش اون باراليل. اي لا سكوند عندي جوج ديال لا سيكونت، عندي ا دي و عندي بي سي، ولكن انا باغي هاد لونغل اللي عندها علاقه باش لا سيكونت ا دي. هذاكشي اللي مشيت كتبت هنا. متفقين؟ دونك شنو عندي هاد لونغل هادي وهاد لونغل هادي مالهم الترن انترن. هادي كنعرف الاسم ديالها اللي هي بي ا دي، ولكن هاد لونغل هادي ما عنديش، ولكن نقدر نقولها اللي هي عندي هاد لونغل هادي من لهنا لهنا كلها هي 180. غادي نقص منها هاد لونغل هادي. داكشي اللي غادي نمشيو نديرو هنا. اون بي ا دي، بي ا دي كنعرفوها بي ا دي ها هي عندي، ولكن هاد لونغل هادي ما عنديش. الا طولت هاد المستقيم هاد لونغل هادي ما عنديش، ولكن الا بغيتها كنديرو 180، حيت هذا الا طولتو غادي تولي عندي زاويه مستقيميه اللي هي 180. نقص منها هاد لونغل هادي اللي هي ا دي سي. هذاكشي اللي مشينا درنا لنا. هاهي 180 ناقص ا دي سي سون دي زونغل الترن انترن. متفقين؟ دونك ملي عندي هادو اون باراليل وعندي هاد لونغل هادي وهادي الترن انترن، دونك كيكونوا سون ايغو. هذاكشي اللي غادي نمشيو نديرو هاد لونغل هادي زائد هاد لونغل هادي كلها كتساوي يعني متساويين. دونك بي ا دي ايغال 180 موان ا دي سي. متفقين؟ دابا ملي وصلت لهادي كتسهل، كتولي عندي معادله. شنو خاصني نقلب؟ خاصني نقلب على بي ا دي بلس ا دي سي شنو كتساوي. دونك هادي كنديها للجهه الاخرى، معادله هادي كتمشي للجهه الاخرى كتولي بي ا دي. الا ديتها للجهه الاخرى كتبدل ليا الاشاره ديال هادي، غادي تولي بلس بي ا دي بلس ا دي سي ايغال 180 دوغري. داكشي اللي مشينا درنا هنا. دونك بي ا دي بلس ا دي سي ايغال 180 دوغري. كيبان لي واضح هادشي، يعني اشنو هو دو هاد دي زونغل اللي عندي انهم سوبليمونتير. دو بي ا دي اي ا دي سي سون دي زونغل سوبليمونتير. كيبان لي هادشي واضح. دابا نمشيو هنا قال لي اون ديدوير كو بي ا دي ايغال بي سي دي. عندي لونغل ا و سي، هي ا و سي. قال لك هاد لونغل هادي وهادي سون ايغو. هادو بالنسبه لهادي وهادي راه عندي في الدرس ديال البارالوغرام انهم كيكونوا
لا سوم ديالهم ايكال 180. متفقين؟ وفي البارالوغرام كيقول لي ان هاد لونغل هادي وهادي اللي كيكونوا لوبوزي كيكونوا انهم سون ايغو ايزوميتريك. متفقين؟ دونك الا بغيت نبين ان هادي وهادي سون ايغو، شنو كنمشيو كنديرو؟ المهم راه عندكم في الدرس ديال البارالوغرام عندكم قاعده، يعني ديريكت كتدير ديريكت كتخرجوها. المهم اول شيء نمشيو نرسمو الشكل ديالنا قدامنا باش نديرو باش يسهل عليا. دونك ها هو الشكل ديالنا. دونك هنا شنو يعني الا بغيت هادي نبينها انها كتساوي هادي، شنو غادي نمشي ناخد ان هادو اون باراليل، ان هادو هما لي باراليل ديالنا، وهذا هو القاطع بيناتهم اللي هو دي سي. متفقين؟ علاش مشيت خديت هادو انهم اون باراليل؟ هانتوما غادي تشوفوا كيفاش. حيت غادي نخدم بهذا المعطى هذا المعطى اللي هو بي ا دي ايغال 180 موان ا دي سي، هذا غادي نخدمو به. دونك عندي هادو اون باراليل ا دي بي سي اون باراليل. on considère les parallèles AD و BC et la seconde اللي هو DC. متفقين؟ دابا عندي هاد لونغل هادي، اشنو كتساوي لي هاد لونغل هادي مع الا طولت هادي، الا طولت هاد المستقيم هذا غادي تعطيني هنا واحد لونغل اخرى، هادي مع هادي غادي تعطينا دو زونغل كوريسبوندون. متفقين؟ داكشي اللي غادي نمشيو نديرو هنا. وهاد الزاويه هادي كيف شرحت لكم قبيله، هاد الزاويه هادي ما عنديش، ولكن الا بغيت نديرها كندير 180 ناقص هاد الزاويه هادي. متفقين؟ هنا راهم الترن انترن، هنا كوريسبوندون. هنا زربت في هادي وكتبت الترن انترن، ما كنتش نديرش كوبي كولي. هادي كوريسبوندون، عقلوا عليها كوريسبوندون. المهم بالنسبه لهنا هادي مع هادي دي زونغل كوريسبوندون، مع هادي انتيريور وهادي اكستيريور، دونك كوريسبوندون. الا بغيت نسمي هاد لونغل هادي، هاد لونغل هادي كتساوي هي 180 نقص من هاد الزاويه هادي. هداكشي اللي درت لنا اون هاد الزاويه سي بي سي دي بي سي دي، وهاد لونغل هادي اللي هي 180 ناقص ا دي سي سون دي زونغل كوريسبوندون. متفقين؟ دونك راه سون ايغو. داكشي اللي غادي نديرو. دونك بي سي دي راه نقدر نخدم على هاد لونغل هادي، غادي تولي الترن انترن. الا طولت هاد المستقيم هذا، الا طولت هاد المستقيم عندي هاد لونغل هادي، تبا معايا هاي غادي تولي الترن انترن. هادشي اللي كتبت غادي يولي كيف ما هو مزيان صحيح. الا طولت هاد المستقيم هذا وبغيت نخدم على هاد الزاويه هادي، هاد الزاويه وهاد الزاويه راهم الترن انترن، ولكن الا بغيت انا هاد الزاويه اشنو كنديرو 180 نقص منها هاد الزاويه اللي هي ا دي سي، اي ولات صحيحه. دونك راه الترن انترن راه بحال كوريسبوندون، غير واحد غير في التسميه اللي كتختلف. دونك عندي هاد لونغل هادي قد هادي، هداك الشيء اللي درت. وعندي هاد 180 ناقص ا دي سي فين شفتها؟ هي اللي شفتها هنا 180 ناقص هايا 180 موان ا دي سي اللي هي بي ا دي. متفقين؟ هداكشي اللي غادي نجي نكتب اليوم هنا هايا اي بويسكو بي ا دي ايغال 180 دوغري موان ا دي سي. هنا عندي هادي 180 180 موان ا دي سي، هنا 180 موان ا دي سي. دونك اشنو غادي تكون عندي؟ غادي تكون عندي بي سي دي ايغال بي ا دي، حيت عندهم نفس لا ميزور. دو هداكشي اللي باغيين هما في السؤال، باغيين بي ا دي، هيا بي ا دي ايغال بي سي دي. نتمنى يكون هادشي واضح وتفهموه ليا مزيان. كنشكركم على المتابعة.
ما تنساوش ديروا ليا جيم وسبسكرايب، وراه غادي نلوح لكم شي فيديوهات اخرين ان شاء الله. راه باقيين عندنا الدروس، باقيين 3 ديال الدروس ونساليو بروغرام ان شاء الله. الى اللقاء.